وفي هذا الحديث آداب وسنن، منها التأكيد في لزوم الصمت وقول الخير أفضل، وفيها التأكيد في لزوم الصمت وقول الخير أفضل من الصمت. التأكيد في لزوم الصمت، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. التأكيد في لزوم الصمت وقول الخير أفضل من الصمت. فهم؟ لزوم الصمت تقول خيرا أو تصمت. فيها التأكيد في لزوم الصمت وقول الخير أفضل من الصمت، لأن قول الخير غنيمة والسكوت سلامة، والغنيمة أفضل من السلامة. وكذلك قالوا قل خيرا تغنم واسكت من شر تسلم، واسكت عن شر تسلم. هذا مثال ساري، المثل السائر. إذن قول الخير أفضل، فإن لم تقل خيرا فالأولى بك والأحوط أن تصمت، فإنه خير وصدقة تصدقت بها على نفسك. وإلا إن تكلمت فإنك ما تلفظ من قول إلا كتبة يكتبوه، ما يلفظ من قول إلا عليه رقيب عتيد، إلا وملكان يكتبان ما يلفظ به المرء. لهذا الإنسان علينا أن نلجم لساننا بلجام الشرع، ألا نتكلم إلا فيما فيه نفع لنا. ولهذا قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، أي من كان إيمانه تاما موقنا بأنه، علاش قال يؤمن بالله واليوم الآخر؟ أنه موقن وارد، أنه موقن بأنه سيقف ويمثل بين يدي الله تعالى وسيسأله. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، أي من كان يوقن أنه سيمثل بين يدي الله واليوم الآخر، فليلجم لسانه وألا يتكلم إلا بالخير، وإلا فليصمت، لأنه ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وهذا أمر خطير. إن الله تجاوز لأمة ما حدث به أنفسها ما لم تقل أو تعمل، ما لم تقل أو تعمل. إذا قالت كتب، إن خيرا فخير وإن شرا فشر، وسيمثل بين يدي الله تعالى ويسأله عن ذلك. إذا كنت تؤمن بالله واليوم الآخر فوجد باش تلقى الله تعالى. أش بتلقى الله تعالى به من الأمور العظيمة؟ هو إنسان يقول خيرا يكون له فيه أجر، أو يصمت فيكون بذلك صدقة تصدق بها نفسك، وأن تكف شرك عن الناس فصدقة تصدق بها عن نفسك، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. أن تكف شرك في كاع الشر، تكف شرك عن الناس، هذه صدقة تصدق بها على نفسك. بتقول شي كلام خيبك في لسانك، في لسان كلام السوء، غير صمت، هذه صدقة لك تتصدق بها على نفسك. قال ومن الآداب أيضا والسنن في هذا الحديث الحض على بر الجار. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. إذن الحض على بر الجار وإكرامه، لقوله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث مالك وغيره أنه قال ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه والله عز وجل قد أوصى بالجار ذي القربى والجار الجنوب. والله تعالى قد أوصى بالجار ذي القربى والجار الجنوب. قالوا الجار ذو القربى جارك من قرابتك، والجار الجنوب قالوا الجار المجانب لك. الجار ذي القربى أي هو من قرابتك ومجار لك، فله لك عليك أشنو هو؟ حقان، حق القرابة وحق الجوار. جزاك الله تعالى خيرا. وأما من غير ذوي القربى فله حق الجوار. وقالوا الجار من غير قرابتك من قوم آخرين، هذا قوله في التمهيد. وقال أيضا وفيه الحض على إكرام الضيف، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. وفيه الحض على إكرام الضيف وإجازته في ذلك، دليل على أن الضيافة ليست بواجبة. قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، جائزته يوم وليلة. لما قال جائزة واش لواحد بعد الجائزة واجبة ولا تكون مستحب عنده هو من تلقاء نفسه، جاد بها من تلقاء نفسه، إذن ليست بواجبة. لهذا قال
قول جائزة وجائزته. وفي ذلك دليل أن الضيافة ليست بواجبة وأنها مستحبة مندوبة إلا مندوب إليها غير مفترضة لقوله جائزته. والجوائز لا تجب فرضا لأنها إتحاف الضيف بأطيب ما يقدر عليه من الطعام. يعني الضيف النهار الأول تكلف ليه، هذا ما معنى جائزته يوم وليلة. يعني النهار الأول اليوم الأول والليلة تكلف ليه مزيان وتطعمه جائزة له. ثم يبقى عندك ضيف 3 أيام، إذا زاد على 3 أيام فتصير صدقة عليه. مفهوم؟ ولكن جائزة اليوم الأول تكلف ليه، لا بأس بالتكلف للضيف، اليوم الأول تعطيه جائزته. شنو هو؟ تكلف ليه شي شوية وكذا وكذا وكذا. اليوم الثاني والثالث ما كاين بس، ولكن اليوم الأول تكون جائزته. شنو هو؟ قال جائزته يعني لأنها إتحاف الضيف بأطيب ما يقدر عليه من الطعام. قال ابن وهب: وسمعت مالكا يقول في تفسير جائزته يوم وليلة، قال يحسن ضيافته ويكرمه. قال أبو عمر: لا أعلم خلافا بين العلماء في مدح مضيف الضيف وحمده. العلماء اتفقوا على أن الذي يستضيف الناس ويكرمهم أن الناس يمدحونه ويثنون عليه، وهذا أمر لأن ماذا؟ هذه خصلة حميدة، كرم الضيف. إذن هذا أمر متفق عليه بين الناس جميعا، مش فقط بين العلماء. لأن الذي كريم هذا ويكرم الناس هذا متفق على المسألة أنه يشاد به ويكمل ويثنى عليه بذلك. وكلهم يندب إلى ذلك، أي يحض على هذه المسألة أن يكون كريما مع الضيوف ويجعله من مكارم الأخلاق وسنن المرسلين، لأنه ثبت أن إبراهيم عليه السلام أول من ضيف الضيف، فرغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. هذه بنص القرآن، قد يكون غيره، ولكن نص القرآن الذي ورد بنص القرآن أن إبراهيم عليه السلام. خارج ذلك الله تعالى أعلم. وحض رسول الله صلى الله عليه وسلم على الضيافة وندب إليها، واختلف العلماء في وجوبها فرضا، فمنهم من أوجبها ومنهم من لم يوجبها، وكل من لم يوجبها يندب إليها ويستحبها، وممن أوجبها الليث بن سعد رحمه الله تعالى. وقال أيضا في موضع، قال أبو بكر بن عرف في موضع عنه يعني وخالفه الجمهور. الوحيد الذي أوجب الضيافة أنها واجبة يعني الليث بن سعد، قال: اختلف العلماء في وجوبها فأوجبها الليث يوما وليلة، وخالفه في ذلك جميع الفقهاء على الإطلاق. إذن هي مستحبة، الضيافة مستحبة، وذهب بعضهم إلى أنها واجبة بالنسبة واجبة على أهل البادية، مستحبة على غيرهم، وذكروا أقوال في هذا الباب المسألة عن باب الاختصار، يعني لأنهم قالوا كانت واجبة في بداية الإسلام ثم صارت مستحبة بعد ذلك، لأنه وذكروا آثارا في هذه المسألة، لأن بداية الإسلام كان هناك مهاجرون، ولكن ثبت أمور أن النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة كانوا الفقراء ما كنت تحت يستضيفهم على أولئك يعني سميتوا اللي هم أهل الصفة، مش واحد عبد الزمن يمشي يستضيفهم، ها كانوا فقراء الإسلام وأضياف الإسلام، هم أضياف الإسلام، ورغم ذلك كانوا في بيت الله تعالى والناس يستضيفون بحد أحسن المقتدر، وهذا يدل على أنها ليست بواجبة. مفهوم؟ إلا بعضهم قال المسافر له حقه، يعني حقه لي الضيافة في هذا الباب. هذا عموما كخلاصة في في مسألة الضيافة، خلاصة الكلام فيها يكفي هذا ما قال أبو بكر بن عربي أيضا قبله الإمام بن عبد البر أنها مستحبة ويندب إليها. مسألة أخرى أن المرأة فيه قال أبو عمر: ينبغي للمرء أن يتنزه عما كان من الضيافة صدقة، يعني قال فجائزته يوم وليلة، يعني والضيف 3 أيام، فما زاد على ذلك فصدقة، ما زاد على ذلك فصدقة. قال فجائزته يوم وليلة وضيافته 3 أيام، فما كان بعد ذلك فصدقة. قال ابن عبد البر رحمه الله تعالى: ينبغي له أي للضيف أن يتنزه عما كان من الضيافة صدقة. 3 أيام بارك، جمع حويجاتك وخلي يقول السلام عليكم وخليك. كان ابن عمر إذا نزل إلى المدينة يستضيفونه يوما ولا 3 أيام، ثم بعد ذلك قال: أبقوا طعامكم عندكم، لا نود صدقتكم. إذا نزل إذا نزل مكة عفوا كان إذا نزل مكة عفوا كان إذا نزل مكة يعني يستضيفونه، يعني إما أصهاره وإما أقربائه عموما في مكة، فيستضيفونه 30، ثم يقول بعد ذلك لنافع: أطعمنا،
فإننا في غنى عن صدقته. ما بغيتش واحد يبقى يتصدق عليها. مسألة أخرى، يعني حنا بعد هذا الإنسان حنا نتعلم من أدب السلف. النبي صلى الله عليه وسلم هكذا أمرنا 3 أيام، الضيافة 3 أيام، بعد 3 أيام بغيتي لسه تحرجه. لهذا هنا قال ابن عبد البر رحمه الله تعالى وخصك تنزه، ما تبقى تحرج. وثانيا ماشي اللي يلقى لك الصدقة، أنت لست أهلا للصدقة، لأن بعد 3 أيام تصير صدقة. قال ينبغي أن يتنزه عما كان من الضيافة صدقة، كما ينبغي له التنزه عن الصدقة. وليست الصدقة التطوع بمحرمة على أحد إلا أن يكون يعني السؤال مكروه. قال الحافظ أيضا من الفوائد التي تذكر في الحديث، قال الحافظ في الفتح قوله حتى يحرجه، وهو الضيق، ما تبقاش عنده حتى يكون ضيق عليه وتكون تولي توقع في حرج. قال النووي وفي رواية لمسلم حتى يؤثمه، ما تبقاش عنده حتى يكون تأثمه، تكون جر صاحب البيت إلى الإثم، تقع ما يدور فيكش، ما يقدر يغتابك، هذا طول قال يطير فبور هو ذكره وقال وأن يغتابه. قال النووي وفي رواية لمسلم حتى يؤثمه، أي يوقعه في الإثم، لأنه قد يغتابه لطول مقامه، أو يعرض له بما يؤذيه، أو يظن به ظنا سيئا. كل هذه الأمور التي يعرض له في الكلام، التي يقول احنا نستحي، يبدا يخشي فيه الهضره ولا شي حاجه ويغمزو ويلمزو، ولا تيبدا يقرقب عليه المعان، ولا ما بقى في الثلاجه سميتو، ولا بيت هذا سميت يعرض له زماج مع راسك، أو يظن به ظنا. وهذا كله محمول على ما إذا لم تكن الإقامة باختيار صاحب المنزل. أما له هو شد فيك يقصد لك لا سيدي بقى وكذا، هو هذا أن تؤثمه ولا يجد في ذلك حرجا فلا بأس بذلك. قال وهذا كله محمول على ما إذا لم تكن الإقامة باختيار صاحب المنزل، بأن يطلب منه الزيادة في الإقامة، أو يغلب على ظنه أنه لا يكره ذلك، وهو مستفاد من قوله حتى يحرجه. لأن يعني كاع كل شيء الكلام اللي قال هذا لقيت حتى يحرجه، كاين ما عندوش الحرج، قال سيدي كل اشرب وعي سميتو شهر شهرين قد ما عجبك، انا الحمد لله الخير موجود تقدر الغرض، لأن مفهومه إذا ارتفع الحرج أن ذلك جائز. وهذه فوائد مهمة جدا. لعل كيبان الإخوان بدأوا يجمعوا ورقتهم. لا أستاذ يزيد زيد ما كاين بس أستاذ زيد بقى يا من زيد إن شاء الله تعالى. الحديث 23 مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بينما رجل يمشي بطريق إذ اشتد عليه العطش فوجد بئرا فنزل فيها فشرب وخرج فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش، فقال الرجل لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي بلغ مني، فنزل البئر فملأ خفه ثم أمسكه بفيه حتى رقي، عد الخف ديالو الخف بحال بالغلط شدو بفمو عمرو غادي يطلع، لأنه البئر خصو يطلع يشد بجوج اليدين والرجلين، عضو بالفم ديالو ويطلع للفوق، ثم يعني حتى رقي فسقى الكلب فشكر الله له ذلك الفعل فغفر له. فقالوا يا رسول الله وإن لنا في البهائم لأجرا، فقال في كل ذات كبد رطبة أجرا. متفق عليه، رواه البخاري ومسلم عن هذا الحديث. هذا الحديث دل على في هذا الحديث دليل على أن الإساءة إلى البهائم والحيوان لا يجوز ولا يحل. في هذا الحديث دليل على أن الإساءة إلى البهائم والحيوان لا يجوز ولا يحل، وأن فاعلها يأثم فيها، لأن النص إذا ورد بأن في الإحسان إليهن أجرا وحسنات قام الدليل بأن في الإساءة إليهن وزرا وذنوبا. الحديث يعني لما جاء بالإشادة بمن أحسن إلى الحيوان يؤجر على ذلك، يعني مفهومه يدل على أن الإساءة لهم شنو هو؟ وزر وإثم لا يحل ذلك. شوفوا هذا
نكرر هذه المسألة ونقرأ الإخوان علاش باش يفهموا كيف العلماء يستنبطون الأحكام. حتى الإنسان يأخذ الدربة بهذه القراءة وكذا سماع كلام العلماء باش ندوز. حدا نقول هيك ما تقول هذا كلام فلان. لو قلت لك أنا يجوز كذا كذا تقول ممكن، ولكن الآن أحكي لك كلام الراسخين من العلم حتى أولا يسمو الكلام وننسبه لصاحبه، هذا من باب الفضل ومعرفة الإشادة بالفضل لأصحابه وننسب الكلام لهم. ثم فيه قوة دليل لاش للطالب إلى أن يتعلم كيف يستنبط الأحكام. خصنا تدبرنا نقول شحال رديت البال كم من الفوائد قدمنا يعني مستنبطة ودقيقة غير وخفية أحيانا. ومنها هذه المسألة، إذا كان الإحسان إلى الحيوانات يؤجر عليها المرء وشكر الله له ذلك الفعل، فلا شك أن الإساءة له قد تكون سببا في الوزر، لأن الإساءة للحيوان حرام. وأشار أيضا إلى حديث ابن عمر وقد روى مالك، وهذا ما لا شك فيه ولا مدفع له، وقد روى مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: دخلت امرأة النار في هرة ربطتها فلا هي أطعمتها ولا هي أطلقتها، تأكل من خشاش الأرض حتى ماتت فعذبت بذلك. فهذا يبين لك ما قلنا، وهو أمر لا تنازع بين العلماء فيه. مع كامل الأسف الناس يجي شي كلب يضربوه، او لا تلقى تشمو الكروسه عنده شي بغل او شي حمار او شي عود تلقى يجبد فيه، اتق الله. اما ضرب شيء ليس اهلا له ان يعذب به يوم القيامه، يقتص منه. تلقاه تيجبد معاه ولا يدير شي مصوته ولا خدام تيضرب فيه ولا يحفر. احيانا الضرب اللي هو ولا يبدا ينغص فيه تكون تيدور له الكدبره تيقولوا سميتو، هذا امر مؤلم لا يجوز. انت تعتاش منه تلقاه تصور به الرزق ديالك ورزق وليداتك، ورغم ذلك تؤلمه ولعلك لا تطعمه، تلقى شي واحد هزيل وسميتو وتلقى الانسان يصور به اكثر من قوت يومه ويضيعه. ما ينبغي لك كذلك. وتلقى احيانا كلب ولا مش في الزنقه وبدا يتزفوا عليه دايز وكذا، كاين يقول لك كاك طبعوا نعوذ بالله الشراره. تلقاه تيشوفوا المش تيعرفوا لما يدوز بحدا بي غير قد بيدوز بحدا بي بيضربوا بيقبسوا. لا قبستيه ودرته تكون ظالما له، او يدوز يضربوا شي حجر ظالما له. مادام ما كلا لك ما دارك شي حاجه، ما كلا لك طيور، ما كلا لك قنيات، ما كلا لك حتى شي حاجه تخافوا بل طليتي فيها ما غاديش. دائما الى سبحان الله يميزون، سبحان الله خاص القطط يميزون. شي واحد يسيء اليهم تيشوفوا من بعيد ويهربوا، شي واحد يحسن اليهم تيجي تبدا سبحان الله تبدا يحسوا به ويبدا يتلمسوا فيه ويتحركوا بالجنب ديالو ويجلسوا حداه. هذا انسان باب الرحمه انسان. وفي كل كبيره رطبه اجرت مقام النبي صلى الله عليه وسلم. نحرص على هذه المساله، نسقيهم الماء طويرة ما لقوا ما نسقيهم الماء، او على الاقل احيانا عندك السطح لاح باش هذاك الخبز ذاك الفرد تاخذ باش تلعب في القمامه يحف السطح ياكل الطيور ويكون لك بذلك اجر. الناس قد يفرطوا في هذه المساله، يقول لك لا باب يزقوا لي ما كنت طلع مره طلع الصديق، او دير لهم واحد المكان وحط ليه فيه وسميتو راه غادي كاع الدنيا هنا. ذاك الاجر اللي بتصور فيهم في كل كبد لك اجر. صور سميتو ولا تحط لهم ماء. كاين بعض الناس سبحان الله تلقى حاطين في الديور ديالهم في السطح ديالهم ولا في الجردة ولا شي حاجه حاطين غرفات فيهم الماء او حصون صحن صغير فيه سميتو حط فيه الماء بالصيف احيانا يقول لك مر شي كلب او مر شي القيط او غير ذلك. هذا الامر هذا الحمد لله من وهذا مع كامل الاسف عند الكفار وبعض المسلمين نحن اولى بذلك. نعلم يقينا في كل كبد رطبه اجر. كل حاجه فيها الروح، كبد رطبه يعني فيها الروح. اي حاجه فيها الروح الله سبحانه زرع فيها الروح، اذا احسنت لها لك الاجر. اي حاجه فيها الروح كالكبد رطبه المقصود فيها الروح، فيه من روح الله تعالى. هذه تحسن الالهه لك فيها الاجر العميم ان شاء الله تعالى. وعموما هذا ما دل عليه الحديث. وفي الإنسان قد يتكلف أيضا شنو هو؟ يتكلف يعني أيضا ورد أن بغي من بغايا بني إسرائيل سقط كلبا يعني يلهث التراب، أيضا نزعت موقها، الموق هو مثل الخف فسقته فشكر الله لها فدخلت الجنة. بغي من بغايا بني إسرائيل. فلا نحتقر من المعروف شيئا. نزيد هذه الفائدة أيضا وخلنا ما نفوتهاش. علينا ألا نزدري من المعروف شيئا فإنك لا تدري أي الحسنات تجدها أنفع لك عند الله تعالى. ألا نحتقر من المعروف شيئا، لأننا لا ندري أي حسنة
تكون سببا في ورود الجنة. هذا سقى كلبا فالله تعالى شكر له، ذاك أزاح يعني عودا من الطرق كان يؤذي الناس فشكر الله له فدخل الجنة. فالإنسان لا نحتقر من المعروف شيئا أبدا مهما كان، لأنك لا تدري أي ذلك الإحسان منك تقبله الله منك فغفر لك. حديث آخر وهو الحديث 24: مالك عن وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله أنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثا قبل الساحل فأمر عليهم أبا عبيدة بن الجراح وهم 300. قال: وأنا فيهم. قال: فخرجنا حتى إذا كنا ببعض الطريق فني الزاد، فأمر أبو عبيدة بأزواد ذلك الجيش فجمع ذلك كله، فكان مزودي تمر. قال: فكان يقوتناه كل يوم قليلا قليلا حتى فني ولم تصبنا إلا تمرة. يعني لما رأى أن القوت بدأت يقل الطعام ديال الجيش قال لهم: هلموا في أزوادكم. خرج اللي عنده شي سراب ولا جاب فيهاش حاجة يجيبها. وكان القوت ديالهم ذاك الزمن هو التمر. هذا يعني معلاش شطف العيش، ورغم ذلك ما استكانوا وخرجوا في سرية يجاهدون في سبيل الله. لأن السرية هذه تسمى سرية، الغزوة هي التي شارك فيها النبي صلى الله عليه وسلم، والسرية التي أمر عليها أحد من أصحابه رضوان الله تعالى عليهم. هذا هو الفرق بين السرية والغزوة. مفهوم؟ هم هذه المسألة باش تفرقوا بينهم. هذه تسمى سرية لأن النبي صلى الله عليه وسلم يشارك فيها، النبي صلى الله عليه وسلم لم يشارك فيها. وإذا لم يشارك في غزوة تسمى سرية، وإذا شارك في غزوة تسمى غزوة. مفهوم؟ الأمير رضي الله أبو عبيدة جمع، ثم كان يعطيهم قليلا قليلا، ثم بعد ذلك صار يعطيهم تمرة. هذا أشرنا إليه لعله في الحلقة قبل الماضية، يعني غير ما مر. فقلت: وما تغني تمرة؟ اش بدير تمرة؟ فقال: لقد وجدنا فقدها حين فقدت، حين فنيت. قال له: ما تغني تمرة؟ قال لي: نهار تقادت وليت نقول يا ريت نلقاو تمرة واحدة. ولهذا أشرنا إليه أمس، قلنا الإنسان لا يزداد من المعروف شيئا. لعل تمرة أو شقة تمرة بالنسبة لك أحيانا تكون قد تسد الرمق. قال ليه هذا التلميذ ديال جابر اللي هو يعني وهب بن كيسان: اش بدير لكم ودي تمرة؟ قال لي: نهار ما لقيناهاش ولا تقولوا ياك تلقاوها تمرة واحدة. يعني لقد فقدناها حيث فنيت. قال: ثم انتهينا إلى البحر فإذا حوت مثل الضرب فأكل منه ذلك الجيش 18 ليلة. ثم أمر أبو عبيدة بضلعين من أضلاعه فنصبا، ثم أمر براحلة فرحلت، ثم مرت تحتهما ولم تصبهما. قال مالك: الضرب الجبيل، حوت مثل الكدير، مثل الجبيل، يعني الجبل الصغير، يعني حوت كبير. هذا اللي أنه هو العنبر، ودخل في هي العين ديالو وديال وسط العين ديالو دخل يعني طائفة من الصحابة وسط العين. هذا يعني رحمة من الله تعالى بهؤلاء الأخيار. وهذا دائما كنت قال يعني: ولا نجد في طاعة الله بد، يعني بد في طاعة الله كلها خير، رغم ما أصابهم، رغم ذلك أن الخير آت لا محالة والفرج آت لا محالة. سير على طاعة الله والله لن يضيعك الله تعالى. إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، لن يغلب عسر يسرا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. لأن هذه الآية إن مع العسر يسرا، إن مع العسر هي تأكيد، ماشي كلما يعني عسر يكون مع اليسر، لا، ذكر العسر وذكر التيسير معه مرتين تأكيدا، ذكره مرتين، فهذا تأكيد. ثم زاد بالفعل المطلق: إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، تأكيدا لليسر. فذكر مرة للتأكيد على أن اليسر آت لا محالة. قال أبو عمر في الحديث، وأيضا الحديث رواه البخاري ومسلم، وهذه الغزوة تسمى غزوة سيف البحر، تسمى غزوة سيف البحر، وعليها بوابها الإمام البخاري في صحيحه. قال أبو عمر: فيه من الفقه إذا أرسل الخلفاء السرايا إلى أرض العدو وتأمر على السرية أوثق أهلها، والتأمير على السرية أوثق أهلها. إنسان الخليفة أو ولي الأمر أرسل سرية خصو يأمر عليها واحد، فإنه أوثق لها وأضبط، وهذه السنة. حتى في السفر إنسان يؤمرون عليه، إنسان في السفر يؤمرون عليهم أميرا حتى ينتظم سفرهم وينتظم
يعني حالهم، والا كان كل واحد غادي يشرق ويغرب واحد ما يتصنت الاخر. هذه من السنه. اذا كانوا ثلاثه يؤمرون عليهم احدا ينتظم حالهم ان شاء الله تعالى. وفيه ان المواساة واجبة بين المسلمين. احنا بنذكر اولا كان نذكر ان الفرق هذه سريه تسمى السريه وقد بيناها بالقول. وفيه ان المواساة واجبة بين المسلمين بعضهم على بعض اذا خيف على البعض التلف. من جهه هذه المساله أن أبا عبيدة لما يعني قل الزاد قال هلما ما في أزوادكم، لأن البعض تقاد عليه والبعض باقي عنده، ماشي الجيش كلهم غادي الهدف واحد وعمل واحد، أنت باقي تاكل وأنا ما ناكلش، يقدر واحد يقدر يكون هذا بحسن التدبير. هذا بحسن التدبير. وهنا فعلا يعني الإمارة وأن الأمير يجب أن يكون أهلا لذلك، الذي يؤمر على سواء في السفر أو يؤمر في الجيش أو يؤمر في أي شيء يعني الأمير السفر أو حتى أمير البلاد والسلطة أن يكون يعني فاطنا ويكون ذا خبرة. تصور كون بقى كل واحد تيكون داك الشيء اللي عنده والآخر ما كانش هذه المواساة بينهم. واحد غادي أنا ما بقى ما ناكل هذا غادي تياكل ما بيدو وقرين ورجع كاع في حالته بيتشتتوا ورجعوا في حالته. ولكن هذه يعني ميزة الأمير أنه رأى أن البعض قد فني زاده والبعض لم يبقى عنده أو كاد يفنى فجمع ما عنده وصار يوزع عليهم بالسوية. وهذه فيها مواساة. كلنا خارجين الهدف واحد، انت تقدر تاخذ هذاك ما عندوش. حتى الانسان يوضح لهم هذه المساله خصنا نفهموها. ما دمنا في هدف واحد نصبر نقسم المهام فيما بيننا ونعمل. حتى الان احنا في هذه الجمعيه نقسم المهام فيما بيننا. ماشي هذاك نازع عليه تقول واحد نهار البيع نقسم المهام. هذا باب تقسيم المهام يخف على الجميع واش نسيروا عليه بلا قليل. هذا الباب التعاون التآزر ان شاء الله تعالى يكون فيه خيرا كثيرا. وبالتالي انظر هذه المساله قلنا عليه فيها يعني من الحكمه يعني اولا نستفيد منها إنسان اختيار الأمير سواء في السفر أو في أي عمل آخر. المسؤول يعني يختار مسؤولا عن أي مجموعة يختار على مسؤول سواء في السفر أو في أي عمل، حتى في العمل ديالك حتى في أمر تكون واحد اللي هو شنو هو يكون لبيب ويكون فطن ويكون ذكي. يعني ليس كل الناس يعني يستحق أن يكون هو الأمير. في الغزوة يكون فيها أمير، ولكن في العلم قد يكون أميرا في العلم ولكن لا يكون أميرا في الغزو. النبي صلى الله عليه وسلم أمر أسامة بن زيد في مرضه على أشياخ المهاجرين والأنصار لخبرته باش القتال، ولأنه ما أمر المهاجرين والأنصار، ما سمعنا أنه أمر أبا بكر في غزوه لأنه كان يحتفظ بأبي بكر للمشورة وللعلم ولما سوى ذلك. ما أمر عمر لأنه كان يحتفظ للمشورة لأنه هما وزيراه صلى الله عليه وسلم وصديقاه وأحب الناس إليه، فكان يصطفيهما لنفسه للمشورة وكان يستشيرهما في المهمات وفي ذلك. المقام المشورة أعظم، ولكن الجيش ممكن يدير على أي كان. إذا هذا الأمر استدل لنا أنه الإنسان اختيار الأمير المناسب في الشخص المناسب في المكان المناسب، ولهذا قالوا إذا ولت الأمور إلى غير أهلها فتنتظر الساعة. ساعة ذلك الأمر انتظر الساعة الكبرى، وكلاهما صحيح. يعني إذا الفساد يؤدي إلى قيام الساعة وفساد ذلك الشيء يؤدي إلى قيامته وإلى انتهائه. إذا نستفيد منها أيضا اختيار الأمير المناسب في المكان المناسب والشخص المناسب في المكان المناسب. الأمر الآخر يعني المواساة. لما رأى الجيش قل بعضهم زادهم أو قد يقل صار هو المتحكم في الزاد، وهذا يعني لما يكون في زمن جفاف وزمن سموت الإنسان الأمير يفعل هذا الأمر. يعني أيضا عمر كان يعني يطوف على البيوت ويعطيهم أحيانا يطوف على البيوت يعطيهم ما يأكلون يسأل ما يأكلون وما سوى ذلك، لأن هذا من باب ولايته. هو ولا كاين شي واحد عنده ما سميتو يجيب ليه أسرة ما عندهاش، باب المواساة في هذه المسألة. تذكر العلماء عند هذا الحديث وغيره باب المواساة أنه أنتم عندكم وهذا ما عندهمش فقراء تجيبون هذا تقول أنتم تطعموا هؤلاء الأشخاص، لأنه عام الرماد أو الجوع قد أنتم تطعمون هؤلاء الأشخاص، أنتم عندكم تقومون هذه الأشخاص. لأن يعني في عام المجاعة والنازلة العظمى ولي الأمر يقوم في الناس بما يراه مناسبا ولو أن يأخذ ممن له المال، يعني ممن له المال ليطعم الآخرين، لأن هذا أمر واجب حين هذه النازلة. بدليل فعل أبي عبيدة رضي الله تعالى. دوك اللي بقى عندهم في مزاودهم من الطعام أخذ منهم، واللي ما عندهمش ثم صار يقسم الأمر بينهم بالسوية. يعني الآن جاء حفظ النفس مقدم في المسألة، وهذه فائدة عظمى يعني وتربوية ومنهجية في كل شيء. فيه أن المواساة واجبة، ماشي قال لك مستحبة، واجبة بين المسلمين بعضهم على بعض إذا خيف على بعضهم التلف. فواجب
أن يرمقه صاحبه بما يرد مهجته. واجب عليك تعطيه بما يرد المهجة ديالو. كان يموت واجب عليك، كان عندك شي شويه الماء تسقيه ديك الجو ما باش ما يموت، ولو يمد في عمره ساعة، لأنك ما تدري بعد ساعة قد ينزل مطر أو قد يفتح الله تعالى من عندي ويأتي أمر. ماشي لا عندي أنا وأنت موت براسك، لا عندك بركة أعطيه بدا هو بداش، يعني كما تدري ما يحدث بعد إن شاء الله تعالى وسيكون خيرا. ويشاركه فيما بيده. ألا ترى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أدخل على من ملك زادا في زاده أن يشركه معه في غيره. وفي حديث سويد بن النعمان عندي ضرب من القضاء بذلك، يعني النبي صلى الله عليه وسلم أيضا أشرك بعض الناس في هذه المسألة. لوجوب المواساة عند الشدة. هذا فاش الرسول أدخله المهاجرون، آخى بين المهاجرين والإنصار. المهاجرون يلا جاوا من مكة، جاوا طوال ما كاين ما ياكلوا لا دار لا حتى حاجه، لم يسمى الاخ بينهم اخوك سيرتي معك في الدار. هذا الباب المواساة واجب، لان الامر هؤلاء اولا انهكتهم الطريق، ثم هم غرباء لا عمل لهم ولا مال ولا اذا شنو يقول الضيعه. اذا لابد ان تواسوهم بان يتولى كل واخ بينهم حتى صارت اخوه عظيمه. قاعد تقول في كذلك قال لوجوب المواساة عند الشدة. ارتفع عند أهل العلم قطع السارق إذا سرق شيئا من الطعام في عام سنة، والله أعلم. وفي جمع الأزودة بركة وخير، وأيضا حتى مما جمع تلك الأزودة فيها البركة والخير، لأنه ذاك الشيء يبارك الله تعالى فيه. ثم نعلم نزيد فائدة أخرى أن مع العسر يسرا. وفيه أن أكل ميتة البحر من دوابه وغيرها. فيه جواز أكل ميتة البحر من دواب البحر وغيرها، لأن بعضهم الأحناف صحاب الرأي لا هي الحوت السمك، ما سوى السمك من دواب البحر لا تؤكل. لا، جماهير العلماء على أنه ما كان من دابة البحر تؤكل، اللي تعيش في البحر. إذا كنت تعيش في البحر على ما لم جاء من دواب البحر. وفي أكل ميتة البحر من دوابه وغيره، لأن دواب البحر إذا جاز أكلها ميتة فسمكه أولى بذلك، لأن السمك لم يختلف في أكله، واختلف في أكل الدواب منه. فكان أبو حنيفة وأصحابه والحسن بن الحي يقول لا يؤكل من حيوان البحر شيء إلا السمك وما لم يكن طافيا، وكذا كذا عموما. وجماهير العلماء قال مالك والشافعي والأوزاعي والليث بن أبي ليلى لا بأس بأكل كل ما في البحر سمكا كان أو دابة، وهو أحد قولي الثوري. والصحيح في هذا الباب أنه لا بأس بأكل ما في البحر من دوابه. كوكيا سميتو أي حاجة في البحر تتعيش في البحر صالحة للأكل. هو الطهور ماء الحل ميتته، الرسول قال حل ميتته أطلقها ولم يقل السمك وحده، الحل الميتة البحر كلها. قول النبي قوله صلى الله عليه وسلم في البحر هو الطهور ماء حل الميتة. فهذه فائدة مهمة هذا الأمر. يعني فوائد أخرى تذكر في هذه المسألة التي ذكرنا منها وجوب اختيار الولي سواء أو أمير في السرية أو في السفر، وأن يكون من ذوي الحصافة والرأي والسداد. فيها يعني ما أشرنا فيها أيضا من تفضل الله تعالى على أصحابه أنه ألقى لهم البحر، غيرك ألقى الله تعالى البحر، فهذه نعمة. فيها أن مع العسر يسرا، وأن الفرج آت مهما اشتد الضيق. أيضا هذه من الفوائد التي تستفاد، لأنهم ضاق بهم الحال حتى صاروا يتمنون تمرة في اليوم ولم يجدوها، لكن أن الفرج من الله آت، وبالتالي الإنسان لا يقنط ولا ييأس من روح الله تعالى. هذا يعني من الأحاديث. بقي حديثان يعني هما نشير إليهما إشارة خفيفة في الباب إن أردتم، وإلا تأتي بالأخرى. الحديث 25 يعني سهل جدا. هذا تتوقع أن حياتنا راه أصغر وهذا مش طول حنا. هو مر معنا الحديث مشي به هو ديك الشاشة نقدر ندوزو مباشرة. مالك عن زيد بن أسلم عن عمرو بن سعد بن معاذ عن جدته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا نساء المؤمنات لا تحقرن إحداكن لجارتها ولو كراع شاة محرقة. يدخل معنا فاش مواساة الجار، وأنك تهدي له من طعامك ولو كراعا محرقة. بين يعني هذا أمس المقصود بالكراع المحرقة أو كراع شاة محرقا
أنه ولو الشيء اليسير الذي قد يبدو في عينك لا يرد شيئا. هذا قد أن أحدث هذه المسألة أن الوساط على الجار مرت معنا. إنسان ورسم كان يأمر البدر أن يكسر مارقه ويشرك جاره، يعني ما لم يؤمن الذي بات شبعان وجاره جائع والله لن يؤمن الله من بات شبعان وجاره جائع. فبالتالي الإنسان يحرص هذا على الجار وأن يشركه من طعامه. مع كامل الأسف هذا الأمر صار يكاد يفقد الناس بين اليوم، لعله يموت أو من المرض ولا يلتفت الناس إليه مع كامل الأسف. لماذا؟ لأننا ضيعنا حق الجار، بالأخص يعني في هذا الجورة في هذا الزمن مع كامل الأسف. الناس كانوا يقول لك قديما الجار قبل الدار، واليوم مع كامل الأسف غاية الدار لا يهمه الجار. لذلك مع كامل الأسف هذا عمارات وما سوى ذلك هو همه الدار ما يهمه الجار. فإذا به لما يعيش بينهم أحيانا قد ينغص عليه في حياته. ولهذا نهي عن إساءة الجار. يعني في أحد أبواب الجار يعني أحكامها كثيرة وكثيرة جدا. أنا ذكرت هذه المسألة أن يهدى الإنسان يحرص على الإحسان إلى جيرانه. الحديث الآخر من موالي مالك عن عبد الله بن أبي بكر أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قاتل الله اليهود نهوا عن أكل الشحم فأباعوه فأكلوا ثمنه. هذه يعني هذا الحديث أيضا يعني هذا من أفعال اليهود، ومع كامل الأسف شابههم فيها كثير من المسلمين أنهم يعني يستحلون ما حرم الله تعالى، فحرمت عليهم أشياء فيستحلونها. وهذا الحديث تضمن فائدة نشير إليها إشارة من كلام الإمام ابن عبد البر رحمه الله تعالى، يعني من كتابه التمهيد، وهذا كتاب صحيح البر في التمهيد في ترتيب الفقه التمهيد بن عبد البر. في هذا الحديث أولا أن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه، كما في حديث ابن عباس أن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه. حرم لما اليهود لما حرم عليهم الشحم فحرم ثمنه، فهم أجملوها جعلوها دهنا، قلتوها ذوبوا الشحمة وجعلوها سمن جعلوها سميتو بدات يبيعوها أو جعلوها ذاك وصاروا يبيعونها. فهذا لا يحل. تلقى الخمر مشي يدردها شي حاجة وبدا يبيعها بسمية أخرى، أو يقامر أو شي حاجة أخرى حتى يكسب المال الحرام ثم يستفيد منه. هذا أمر لا يجوز. مفهوم؟ إن الله إذا حرم شيء حرم ثمنه، وإلا من فعل ذلك ففيه شبه باليهود. الأمر الثاني الفائدة الثانية قال، وهذه أشار إلى ابن عبد البر رحمه الله تعالى، أولا وهو إباحة الدعاء على اليهود وإباحة لعنهم اقتداء به في ذلك صلى الله عليه وسلم. الفائدة الثانية في هذا المقام قال في هذا الحديث إباحة الدعاء على اليهود وإباحة لعنهم اقتداء به في ذلك صلى الله عليه وسلم. فهو قال لعن الله اليهود لعنهم، وقد لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم فهم ملعونون، وبالتالي لعنهم جائز غير مكروه بخلاف ما صار يدعى إليه اليوم وغير ذلك. فاليهود عليهم لعنة الله تعالى ملعونون، وكل من تشبه بهم يعني في هذا الباب. فهذا إشارة في هذا الأمر. قلنا حديث ابن عباس أنه إذا باع شيئا يعني إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه، ومن استحل ما حرم الله تعالى بشيء من المواربة أو شيء من الحيل فهو آثم في فعله ولا يجوز ذلك. وفيه أيضا تحريم الحيل، إشارة إليه الفائدة الأخرى، فيه أيضا تحريم الحيل لأن اليهود احتالوا. فيه تحريم الحيل لأن هذا من الحيل، ومع كامل الأسف يعني مسائل الحيل يحتال فيها كثير من الناس حتى صارت بها يحرمون ويحللون أشياء، يعني بالأخص يستحلون أشياء ويحرمون أشياء. وقد أشار الإمام يعني خير من أجاد في بيان الحيل وردها الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى في كتابه إعلام الموقعين عن رب العالمين. يعني أطال في إبطال الحيل وأن الحيل لا تجوز. واش بدأت تحتال مع الله سبحانه عز وجل؟ هذا من سخافة العقول، هذا من سخافة العقول. الإنسان يبدأ يحتال مع الله تعالى، يجي يحتال على الله تعالى. تيجي عنده سبيل البلاغة عنده النصاب، اش تيدير؟ تكون تبقى قرب ينتهي الحول تينوض يهب ماله لزوجته، تيصير ما بقى عنده نصاب. لا حول ولا قوة إلا بالله. بعد أسبوع تردوا له ما شاء الله، عاود ثاني يبدا حول آخر من جديد. هذا تحايل. هذا تقول احنا هذا من الفتاوى التي يعني تروى في هذا الباب، في باب الحيل. إذن في الحديث النهي عن الحيل،
يعني يستفاد منه أولا أن الله إذا حرم شيء حرم ثمنه. فيه أيضا يعني الإخوة اللي بيكتبوا هذه الفوائد الأربعة إن شاء الله تعالى، في أن الله تعالى إذا حرم شيء حرم ثمنه. فيه أيضا النهي عن التشبه باليهود في أفعالهم. الفائدة الثانية فيه أيضا جواز، كما قال ابن عبد البر، جواز لعن اليهود والدعاء عليهم كما في الحديث. الفائدة الرابعة فيه ذم الحيل التي يحتال بها أو يفتي بها بعض الجهل في هذا الباب، ذم الحيل وحرمتها، لأن هذا الأمر من الحيل يحتال حتى ذم الحيل وعدم جوازها. يعني الإنسان يحتال حتى يحرم، يعني الحيل هي الحيل للتحليل حرام وتحريم حلال، يحتال لذلك. كان أنهم يذهبون مثلا على سبيل المثال يقول يأتون بأعجمي فيقولون له قل امرأتي طالق، فهو يقول هو يردد كلاما فهو لا يدري، فيقول امرأتي طالق فيطلق، يقول المرأة صارت طالق، قال هذه حيل، هذه ليست بطالق لأنه ما قصد الطلاق، ما قال يعلمك كلام عربي فقالوا له هذا الكلام، مفهوم؟ أو يقول شحال ما تيجي تقول شي كلام هو تيقوله فيقع في هذه الحيل هذه مذمومة، أو العكس التي ذكرنا سواء في التحليل أو في التحريم وما سوى ذلك. أو يجي يقول لي على سبيل المثال ردد هذه الكلمات ما لي حلال عليك، أو سبيل المثال تقول ما لي حلال لك، تقول ما لي حلال لك، وما قصد ذلك الأمر، إذا لم يقصده فلا شيء عليه. هذا من الحيل، أحيانا يحتال بها البعض حتى يستحل يعني شيئا محرما، فلهذا سميت حيلا وهي مذمومة شرعا. وقلت خير من فصل الكلام فيها الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى، وأطال النفس فيها في كتابه إعلام الموقعين على رب العالمين. لعلي أكتفي بهذا القدر وقد أطلت على الإخوة الكرام، ونسأل الله تعالى أن يجعل ما قدمناه زادا ليوم الورود عليه، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يعلمنا ما جهلنا. كما نسأله سبحانه عز وجل أن يبارك لإخواننا أجمعين، ويبارك للإخوة القائمين على هذه الجمعية المباركة إن شاء الله، جمعية بشائر الخير، وأن يجعل هذا في ميزان حسناتهم. نسأل الله تعالى أن يبارك لنا في أعمالنا، وأن يوفقنا لطاعته ويختم لكم بالحسنى. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله خيرا.